واش les gars بخير، صحيحه، هانيه، مرتاحين؟ اليوم عندنا واحد ال automation اللي شوية special كما كتشوف معايا، طويلة شوية ولكن كتعاونك كيفاش تسبوتي يعني ال hidden gems ديال الكريبتو، خصوصا في السولانا. الا كنتي كتخدم كريبتو فانت كتعرف بلي كيشد بزاف ديال الوقت غير باش تفتش لي شي coin اللي كتكون مزيانه تشبر فيها short term invest بالطبع، يعني ماشي شي long term. غنشرح لكم هاد ال automation real quick باش نوريكم les détails كيفاش تخدموها وتامبليمونتيها عندكم في ال PC ديالكم. ال blueprint وكاع les détails اللي غنقولهم في الفيديو غتسيبوهم في ال description، يعني اذا كنتو محتاجهم كاملين free، يعني شبار دخل description غتسيبهم في ال lien، دخل ديسكورد غتسيبهم فابور، ومرحبا بك معنا في اطلس روم. So let's go real quick باش نشرح لكم هاد ال automation كيفاش دايرة. Automation كتبدا ب message ديال تيليجرام، ياك؟ نشبرو كنسردو حنايا message ال serveur ديالنا. اش كدير؟ المهم كيشبر كيوصل message التليجرام، تليجرام كياخذ ال message كيسردو نجيكو هدايا كيكو. ملي كيسردو نجيكو كيشبر كيدخل la loop، كياخذ les data ديال coin. كيشبر ملي كياخذ ال data ديال coin كيجمع كلشي هنايا، كيميرجيهم، كيفلتري هاد الكود هذا كيفلتري. Après كيمشي كيمشي لكريبتو بانيك. كريبتو بانيك واحد ال site اللي شنو الخدمه ديالو؟ كيجيب لك ال crypto news، يعني شما كانت ال coin عاجبد لك news ديالها الاخريه اللي وقعت في 14 يوم الاخريه. فاذا كانوا كاينين الكريبتو كتكون فيها news مزيان وكذا دازت من الفلتر، حتى هو كيشبار كيعطيك ال data معاها. Et après كيشبار كيميرجي كلشي هاد. موراها كيجينا هاد ال AI agent هذا. اش كيدير هدايا؟ كيشبار كيعطيك واحد analytique اللي special بكل les détails اللي محتاجو. و après كيشبار هذا كيكونكلوجي les résultats اللي حنا خرجت لنا وكيسرد message، كيسرد message، وال message كيخرج لنا بهذه الطريقة هذه. كيخرج لك ال message شنو فيه؟ فيه les détails، market cap، changes ديال الساعة الاخريه، ال home page ديال ال website، فوقاش تصوبت، charity وكذا. واهم حاجة اللي عجبتني انايا واللي ركزت عليها ملي كنديفلوبي هذا ال bot هذايا هو ال personal suggestion ديال الروبو. يعني كيشبر كيقول لك شوف انا كيبان لي وانا كيبان كيقول لك دابا هذا ال coin هذا appears with limited social proof only for cautious traders looking for possible reversal play. يعني كيقول لك يعني هاد ال coin هادي ما فيهاش واحد ال social proof بزاف، يعني مثلا les réseaux sociaux وكذا، يعني ما معروفاش بزاف، ولكن غان traders اللي كيبغيو يلعبوا شويه. يعني كاين شي حاجه. دابا هنايا عندنا تقريبا واحد عطانا واحد la liste من 70 coin، من 70 coin اللي حنايا شبرنا انجكتيناهم خرجوا لنا تقريبا 5، يعني 70 coin خرجت لك 5. انت تفهميني؟ تقدر تكون 70 coin عاد فتش فيها détail وحده بوحده، جي لا خرجوا لك 5، 5 اللي صالحين فيهم انا يصلحوا لك الخدمه. Okay, now let's start. دابا هاد ال automation هادي خصنا دابا نخدموها هنايا. Exclude، نحيدو اولا current exclusion هذا، exclude workflow. Okay, so what we do، نسردوها. Hey, give me some good coins. Okay, ال automation ديالنا هي خدامه دابا، تلقى direct، يعني ما حتى شي تتبر كتاكتي فيها كتبقى تخدم. هنا سردناها، غنستناوها. ها هي تبان لك ال exécution هي طلقت هنا running، غتسالا غتبان لنا. Okay, so دابا اجي نشرح لكم كيفاش تعاود هاد ال automation، كيفاش تعاود راسك كتساليها في اقل من 5 دقائق. انا شبرت لي تقريبا يومين وانا كنعدل فيها، انت تبان لك 5 دقائق حيتاش انا حماق، فهمتي؟ انا كيعجبني هادشي. So what's the deal is عندنا ال deal اول حاجة تيليجرام. Okay, انا خليت لك واحد ال fichier غتسيبو حتى هو في ال description، right؟ شنو هاد ال fichier فيه؟ فيه كلشي les détails كاملين اللي انا غتحتاجهم باش تعدل ال automation تخدم لك. Alright, so تيليجرام bot، دخل اخاي شوف اذا انت كتفرج في هذا الفيديو وما كتفهمش كيفاش تصاوب تيليجرام bot، دخل تفرج كيفاش تصاوب تيليجرام bot، جد ال API ديالو باش انت تكمل معنا، فهمتيني؟ يعني تدخل تصيفط تعدل تيليجرام bot بحال هدايا من عند BotFather وكتلينكي compte ديال تيليجرام ديالك بال API. شي كامل بارطاجي في يوتيوب، كلشي كيشرح، يعني ما حتىش نشرح لنا ال basics. هنايا كنجيو الدراري هنا تبع معايا مزيان. هادية دابا حنا منين كنجيبو هاد ال coins ديالنا؟ كنجيبوهم من كوين جيكو. Okay, ماشي كوين جيكو general platform، يعني كلشي كوين جيكو ورقة الصخر ديال الكريبتو كاملين، يعني فهمتي؟ يعني فيها la chaîne بحال marketplace كبير كيشرح لك كريبتو. لا، حنايا اللي جيتي تشوف فوكسينا على سولانا meme. اللي هي ها هي Solana main. انت غتقول لي كيفاش غن importer هاد ال automation كدا. شوف، automation كتجي لنا هنا ثلاثة د الليانات، كتعدل import from file، كتختار ال fichier اللي خليته لك انا، ال blueprint، وت importer ها، تخرج لك هذيك. linker تيليجرام ديالك هي الاولى، تبع معايا مزيان، linker تيليجرام ديالك. ثانيا، ان هنايا غادي ما كتبدل والو، كتعدل هنا تيليجرام compte ديالك نفسه نفسه. هنايا كنجيو المعقول اللي قلت لك، حنا كنركزوا على سولانا. يعني انت في هادشي كامل هنايا، اولا غتجي هنا، غتبقى هادي عندك خاويه، اش غدير؟ غتعدل create new credential، كتسمي ال credential شنو هو، اسمو ال site هدايا CoinGecko API، ياك؟ عقل عليها مزيان، CoinGecko API. مزيان. دابا الثانيه، دابا هاد CoinGecko تا غتحتاج اولا ال header وغتحتاج ال name. ال name هو ال authorization، okay، خليه هنايا. وال password، ال password نحيدو هذايا. ال password كيبدا bearer، هنايا كتبار كدير bearer، copy هاد اللعيبة هادي مزيان. فانت ال fichier كامل copier coller، okay. غتجي لنا هنا CoinGecko، غتفتش لك CoinGecko API، okay، click هنا API key CoinGecko، غتدخل على هاد ال compte. هادشي فابور، يعني ما حتى حاجة ما كتخلصها. Alright، باش تجيب ال API key ديال CoinGecko كتمشي لهنا developer dashboard، developer dashboard، كتخرج ال API ديالو. ها هو، كتب برك تاع ال add new cred، كيخرج لك من هنا. دابا اصلا عندي هو هذا ال API key. شبار ajouter هنايا، وها انت عندك دابا API. So after ما كت ajouter ال CoinGecko، what next؟ ما تلعبش بهاد ال paramètres، okay؟ غادي سولانا ما تلعبش في البارامتر بالمره. شنو البارامتر اللي غتلعب فيهم بالضبط؟ هو per page، يعني انت شحال خصك ت scraper بالضبط في الدقيقه، يعني شحال خصك ت scraper من coin، okay؟ Per page غتعدل لها maximum 100 في la page، فهمني؟ تقدر تعدل 100 تاعي، ولكن اذا accepta ها ال serveur، واذا كان عندك n8n، يعني ال serveur م hosté في شي serveur زوين، غيخدم لك داكشي مزيان. Alright، so what next؟ Next هنايا حتى هي بنفسها جبار، غتبدلها، ما غتبدل والو في هادي، غتبدل غت ajouter هنايا CoinGecko API header حتى كتجمع ال data، ما تادي في والو هنايا. دابا غنحتاجو ثاني حاجة هي ال API هنا، دابا غنحتاجو هادي، okay. So هاد CryptoPanic كيعطوك ال API فابور تا هما، وال API كتقدر تستعملها تقريبا 100 مرة في الشهر فابور. ن ajouter هنايا CryptoPanic API، CoinGecko API، باش انت نمشي لل lien ندخل لك ديال شي direct حتى déranger راسك، okay. ت copier ال API، عقل عليها هنايا، ت copier هاد ال auth token ديالها، نعملو copy هدايا، كتجي من هنا تعملو paste، okay، صافي. هذا اللي عدير، ما دير والو حتى حاجة اخرى. شنو après؟ Après كتبارك كتاخد هادشي كامل. دابا عندك شي حاجات باقي ناقصه، صافي، شي حاجات باقي ناقصه. اولا هاد AI agent كتخليه كيما هو، ما كتلعبش settings، كت ajouter ChatGPT هنا، تكون عندك ChatGPT، ت ajouter ChatGPT Mini 4، اختار هنا كيفاش بغيتي يخرج لك ال qualité. الا ما كانش عندك ChatGPT، سمعني مزيان، تقدر ت ajouter instead، ت ajouter OpenRouter، ت ajouter اي حاجه. المهم حتى ال AI robot اللي غيخدم لك ChatGPT ها هو كيخدم لهم بجوج بيهم وكيعطينا ال data من هنا. تيليجرام، تيليجرام هنايا تثبت معايا مزيان. كيفاش تثبت معايا مزيان؟ تثبت معايا مزيان. دابا هذا ال chat ID ديال تيليجرام، كيفاش انت تعرف ال chat ID ديالك ديال تيليجرام؟ ها هو هنايا. دابا انت ملي كيوصل لك ال message الاول، ياك، ال message ديال الشات ديالك كدا، كتخرج لك ال schema هدايا، schema from message ID. تثبت معايا مزيان، ملي ك trigger ي اول message كيخرج لك تما شبار، وكتمشي من هنا كتمشي للاخريه كت ajouter ال message ID هنا، باش هو ملي كيشبار كتوصل له ال data كيردها هنايا. دابا هو ال bot راه باقي خدام. دابا نستنى واحد تيشبار يسالي باش نعطيكم انا les résultats. المهم كاع les ressources غتصيبوهم معنا في Discord، معنا بزاف الدراري، دابا تقريبا 600 واحد. Ressources هنايا ديال فيديوهات القدام وفيديوهات جداد، كاع les détails، كلشي فابور، ما محتاجش تحمق راسك. En plus كاين دراري كيخدموا e-commerce، كاين دراري كيبارطاجيو les résultats مع راسهم، مع بعضياتهم، كيشرحوا كيفاش كتكون الخدمه، social media، فهمتي؟ من بعد تقريبا 12 دقيقة باش تلاقناها، مني بدينا الفيديو تاع دابا يلاه خرجتنا les résultats. كيما كتشوف هنايا، ها هما. Give me some coins. جي شوف معايا المرض global breakout after pullback. يعني دابا هادشي كامل هنايا، يعني الخدمة ديال بنادم هادي كاملة تقريبا 2 ساعات كيخرجها لك كي والو. Okay, so personal recommendation for short term: watch potential entry on dips. Show good moments worth watching for opportunity. يعني résultat شوف براسك، فهمتني؟ Market cap دابا ماشي كنقول لك ديك les coins اللي كتبار تدخل في 2 دقائق كطلع ولا كتهبط واخر كيليكويدي. لا، هذا ما كنقول لك كتبار ال marché ما ال trading ديال ال coins هذا كيكون ال automation كيفاش دازت لنا باش تعرف. المهم كنتمنى هذا ما كان الدراري. اذا كان شي واحد interested بشي custom automation، غتصيب lien في ال description، تبوكي معنا meeting ونخدموا مع بعضنا. اذا كنتي باغي هاد ال automation هادي exact، عاد تبار، تدخل ال description تاعي غتصيبها، ونشوفكم في next video ان شاء الله.